السلام عليكم طلبتي الأعزاء. سنبدأ اليوم بإذن الله بأول درس من دروس سد ثغرات اللغة الإنجليزية لطلاب المدارس العربية. في البداية علينا أن نتفق على أننا نعرف جميع المصطلحات التي سنتحدث بها أثناء الدروس. مثلا عندما أقول verb فهي تدل على الفعل. إذا رأيتم حرف V بجانب كلمة في الكتب أو في القاموس فهي اختصار verb تدل على الفعل. noun اختصارها N تدل على الاسم. هذه الكلمة من أقسام الكلام هي اسم. adjective هي صفة، هذا اختصارها. adverb تدل على الظرف، اختصارها adv. حرف الجر preposition هذا اختصاره. هذه الحروف الأربعة. من ضمن الأساسيات أيضا الأحرف الإنجليزية. الأحرف الإنجليزية هي عبارة عن 26 حرفا، تقسم إلى قسمين: الأحرف الصوتية أو تدعى أحرف العلة، وبالإنجليزية هي vowels. ما هي هذه الأحرف؟ هي الحرف A E I O U، هذه هي باللون الأحمر هنا. باقي الأحرف هي الأحرف الساكنة الصامتة أو consonant، وهي عبارة عن باقي الأحرف. إذن ما يهمنا حفظ هذه الأحرف بالترتيب الأبجدي الصحيح، تمييز أحرف العلة الخمسة، وباقي الأحرف ما عدا هذه الخمسة تدعى أحرف ساكنة أو صامتة consonants. إذن أحرف علة أو vowels، أحرف ساكنة أو consonants. إذا حفظتم هذه الخمسة فالباقي تلقائيا هو consonants، أحرف ساكنة أو صامتة. الأفعال. الأفعال في الإنجليزية تنقسم إلى قسمين: النظامية تدعى regular، أفعال نظامية regular verbs. أفعال شاذة أو غير نظامية irregular verbs. ما الفرق بينهما؟ بماذا تختلف الأفعال النظامية عن الأفعال غير النظامية؟ الاختلاف سيكون في التصريف الثاني والثالث للأفعال. ما معنى التصريف الثاني والثالث؟ في كتبكم المدرسية وفي كتب القواعد الإنجليزية، وإذا بحثتم ستجدون دائما جدولا لتصريف الأفعال present past participle، الفعل في حالة المضارع، في حالة الماضي، في حالة اسم المفعول، أو التصريف الثالث. هذا هنا التصريف الأول يرمز له بverb 1، التصريف الثاني verb 2، الثالث verb 3. هذا المضارع، هذا الماضي. هذا التصريف غالبا نحتاجه بعد have أو has أو had، ونستخدمه أيضا في الفعل المبني للمجهول. في الأفعال النظامية فإن هذه الأفعال التي تكون في المضارع عندما نريد تحويلها إلى الماضي فإننا نضيف لها دي أو إيدي، ويكون التصريف الثاني مشابها للتصريف الثالث. إذن هذه تدعى نظامية. لكن هذا الجدول هنا هو جدول للأفعال غير النظامية. لاحظوا كلمة eat الماضي منها verb 2 ate، verb 3 eaten. make اختلفت الكلمة هنا، made تغير حرف الكي، والتصريف الثالث made. قد يكون التصريفان متشابهان لكنهما مختلفان عن التصريف الأول، وقد يكونان مختلفان عن بعضهما، مثل هنا gave و given. إذن هذا الجدول موجود في معظم الكتب لتصريف الأفعال غير النظامية. عندما تصادفون أي فعل اكتبوه في الدفتر عدة مرات وكرروه بصوت عال كي تحفظوه. إذن الأفعال regular ينتهي تصريفها الثاني والثالث بD أو ED غالبا، وهناك قواعد لذلك سنشرحها الآن، ويكونان متشابهان verb 2 و verb 3 متشابهان. والأفعال غير النظامية يكون فيهما التصريف الثاني والثالث
مختلفان عن التصريف الأول، وقد يكونان متشابهان مع بعضهما أو مختلفان عن بعضهما. لدينا هنا جدول يوضح لنا بعض الأفعال النظامية regular verbs. لاحظوا هنا نرمز للمضارع ب V1، الماضي V2، التصريف الثالث V3. الفعل walk يمشي انتهى بحرف K، الماضي منه أضفنا له ED والتصريف الثالث ED. work worked worked يعمل. like يحب liked liked. hate يكره hated hated. play يلعب played played. study يدرس studied studied. لاحظوا كلمة study لم نكتبها مثل play، لم نضيف فقط ed، حذفنا الواي وأضفنا I عوضا عنها ثم الed. لماذا؟ سنشرح هذه القاعدة الآن. prefer يفضل preferred preferred. أيضا هناك اختلاف، ضاعفنا الحرف الأخير قبل إضافة الed. clean cleaned cleaned. إذن ما قاعدة إضافة الدي أو الإيدي أو تغيير بعض الأحرف أو تكرارها؟ القاعدة هي لتصريف الفعل النظامي فإننا نضيف له الحرفين E و D في التصريف الثاني والثالث. الفعل work التصريف الثاني والثالث منه worked worked. وإذا كان الفعل ينتهي بحرف E فإننا نضيف حرف D فقط، مثل like like liked liked. أما إذا كان الفعل ينتهي بحرف Y مثل الفعل play، هذا الفعل ما به مسبوق حرف الواي فيه بحرف صوتي، قلنا الحرف الصوتي يدعى vowel. ما الذي يسبق الواي هنا؟ حرف A، فإننا نضيف له ED فقط، لا يطرأ عليه أي تغيير، فقط نضيف ED. أما إذا كان الفعل ينتهي بحرف Y مسبوقا بحرف ساكن فإننا نحذف الحرف Y ونضيف IED. لدينا الفعل study، بماذا يختلف عن الفعل play؟ play انتهت بالواي وstudy بالواي، لكن علينا عندما نصادف فعلا ينتهي بالواي أن ننظر مباشرة للحرف الذي قبله. هنا سبقت الواي ب بفاول، إذا تبقى كما هي، ولكن هنا الواي سبقت بكونسوننت، حرف ساكن ليس حرف صوتي، إذا هناك تغيير يجب أن يحصل عند التحويل لفيرب 2 وفيرب 3. ماذا نفعل؟ نحذف الواي ونضع عوضا عنها I ونضيف الED. إذا الواي هنا استبدلت ب IED. والتصريف الثالث هو أيضا نفسه لأن هذا فعل نظامي، إذا study studied studied. إذا كان الفعل منتهيا بحرف ساكن، ما هو الحرف الساكن؟ قلنا هو ليس من الأحرف الخمسة، ليس من أحرف العلة. إذا انتهى الفعل بحرف ساكن أو لنقل حرف عادي وليس حرف علة، وكان هذا الحرف مسبوقا بحرف صوتي واحد مثل كلمة أو فعل prefer، هذا حرف ساكن consonant مسبوقا ب vowel حرف علة. ماذا نفعل؟ إذا أردنا التحويل للتصريف الثاني والثالث نضاعف الحرف الأخير ثم نضيف الED، ضاعفنا الR وأضفنا ED. أما في حالة أن الحرف الأخير الساكن كان مسبوقا بأكثر من حرف صوتي فإننا فقط نضيف ED، مثل الفعل clean تصبح cleaned. لماذا؟ هذا ساكن وهذا ساكن، لكن ننظر لما قبله. هنا الR سبقت بE، ماذا يوجد قبل الE؟ يوجد حرف الF، حرف الF consonant، حرف الE vowel، الR consonant، الR سبقت بفاول واحد وليس اثنين. هنا clean حرف الN سبق ب A والA سبقت ب E، إذا قبل الحرف الساكن الأخير في هذا الفعل يوجد حرفي علة، أكثر من حرف علة واحد. في هذه الحالة
لا نضاعف الحرف الأخير كما فعلنا هنا، فقط نكتفي بإضافة ed. اكتبوا هذه القاعدة في دفاتركم أو خذوا لها لقطة شاشة. الآن سنتدرب على بعض الأفعال. لدينا الفعل هنا ب verb 1. عليكم أن تكتبوا verb 2 verb 3 من كل فعل من هذه الأفعال وفقا للقاعدة التي شرحناها قبل قليل. هل نضيف ed أم d فقط، أم نجري بعض التغييرات، أم نضاعف الحرف الأخير؟ سأمهلكم بعض الوقت لتحلوه بأنفسكم. سنشاهد الحل الآن. الفعل plan يخطط، الفيرب to منه planned. ماذا فعلنا؟ ضاعفنا حرف ال N. لماذا؟ لأن N consonant، حرف ساكن مسبوق بحرف علة، إذا يجب أن نضاعفه ثم نضيف ال ED. والتصريف الثالث مطابق تماما للتصريف الثاني لأنه فعل نظامي. obey يطيع. ماذا فعلنا؟ أضفنا ed فقط. لماذا؟ هذا الفعل انتهى ب y. ماذا يوجد قبل الواي؟ يوجد حرف علة واحد، إذا تبقى الواي كما هي ونضيف ed في التصريفين. smile انتهى ب e، إذا نضيف d فقط. carry يحمل، carried أين ذهبت الواي؟ استبدلناها ب I وأضفنا ed. لماذا؟ لأنها لم تسبق بحرف علة، لو سبقت بحرف علة لأبقينا عليها، إذا IED. referred أضفنا R أخرى، ضاعفنا الحرف الأخير لأن الحرف الأخير consonant، حرف ساكن ليس حرف علة، سبق بحرف علة. seal يغلق أو يختم، حرف ساكن في آخر الفعل ولكن سبق بحرفي علة وليس حرف علة واحد، إذا لا نضاعف الحرف الأخير حتى لو سبق بحرف علة، لأن حرف العلة نفسه مسبوق بحرف علة آخر، فنضيف ed فقط. called فعل عادي لا تطبق عليه أي قاعدة، انتهى بحرفين ساكنين، إذا نضيف ed في التصريفين. plan يخطط، الحرف الأخير ما هو؟ consonant، حرف ساكن وليس حرف علة، ولكن ماذا يوجد قبله؟ حرف علة واحد، حرف العلة ليس مسبوقا بحرف علة آخر، مسبوق بحرف ساكن أيضا، إذا عند إضافة ed نضاعف الحرف الساكن أو الحرف الأخير، فنضع n مرة ثانية ونضيف ed في التصريفين. الآن لدينا هذا الجدول، إنه يحتوي أفعالا غير نظامية. الفعل come يأتي، go يذهب، hear يسمع، find يجد، take يأخذ، stand يقف، wake يستيقظ. سأترك لكم أيضا بعض الوقت كي تجدوا verb 2 و verb 3 لهذه الأفعال. أين ستجدون هذا التصريف؟ إما ابحثوا عنه في النت أو في كتبكم المدرسية في الملحق الذي يكون في نهاية الكتاب أو بدايته حسب كتابكم. إن لم يكفكم الوقت أوقفوا الفيديو وابحثوا عن هذه التصريفات. الآن سنشاهد الحل. تصريفات الأفعال: come الفعل الماضي منه came، واسم المفعول أو التصريف الثالث هو come.
اختلف التصريف الثاني عن الأول، والثالث كان مشابها للأول ومختلفا عن الثاني. إذن لا توجد قواعد محددة. من الأفضل كتابة تصريف كل فعل كلما صادفتم فعلا غير نظامي لتحفظوه جيدا. الفعل go، لاحظوا التصريف الثاني لا علاقة له بالتصريف الأول، كلمة مختلفة تماما. went، والثالث مشابه للأول لكن هناك أحرف إضافية. إذن go يذهب، went gone. hear يسمع، heard heard. قد تظنون أن هذا الفعل نظامي لأنه انتهى بدي، لكن الفعل الذي نضيف له دي فقط يكون منتهيا بإي وليس بأي حرف آخر. إذن أيضا heard هذا غير نظامي. find يجد، found found. لاحظوا verb 2 و verb 3 متشابهان. take يأخذ، took taken. stand stood stood أيضا متشابهان. wake woke woken. تدريب. ذكرت لكم في بداية الفيديو الكلمات المقابلة لهذه الكلمات العربية والتي سنستخدمها كثيرا أثناء الدروس: الفعل، الاسم، الصفة، الظرف، حرف الجر. هنا مرتبة بشكل عشوائي. سأعطيكم بعض الوقت لتعرفوا أي كلمة من هذه هي الكلمة الصحيحة المقابلة للكلمة العربية. الفعل بالإنجليزية يدعى verb، الاسم noun، الصفة adjective، الظرف adverb، حرف الجر preposition. الضمائر الشخصية personal pronouns. لدينا ضمير المتكلم first person. ضمير المتكلم هو أنا ونحن I we. أنا أتكلم ونحن نتكلم. ضمير المخاطب second person. ما هو ضمير المخاطب؟ هو you. you تعني أنت أو أنت أو أنتم أو أنتما أو أنتن. إذن أي شخص نخاطبه سواء بصيغة المذكر، المؤنث، المثنى، الجمع، نستخدم كلمة أو ضمير you. ضمير الغائب third person. هذه الضمائر هي he هو، she هي، it هو أو هي لغير العاقل أو للجمادات مثل الحيوانات أو الأشياء كقطة مثلا أو سيارة. they هم. لماذا نقول ضمير الغائب؟ هنا ضمير المتكلم first person، الشخص الأول. أنا موجودة، أنا هنا أتكلم، أنا أولا، أنا أقرب شيء لي فأنا أولا. الذي بعدي سيكون أمامي أخاطبه second person، الشخص الثاني، أي شخص أخاطبه أنت أنت أنتما. ضمير الغائب هو غير موجود أمامي أو أنني لا أوجه له الخطاب مباشرة فأقول هو، أخاطبه هو. هذه الضمائر على الأغلب تعرفونها، ولكن لماذا ذكرتها؟ ما المهم هنا في هذا الموضوع؟ الذي يهمني هنا هو المفرد الغائب third person singular. لدينا هنا ضمير الغائب he she it they. هو هي لغير العاقل مفرد و they للجمع. ما يهمني المفرد من هذا الضمير. المفرد هو he أو she أو it. they ليست أساسية في هذه الفكرة. عندما تسمعون في أي شرح للقواعد كلمة مفرد غائب third person singular فإننا نعني he أو she أو it أو أي اسم ممكن أن نشير له بإحدى هذه الضمائر. نقول مها مثلا، مها plays basketball، مها تلعب كرة السلة. يمكن أن نستعيض عن مها ب she plays basketball. فكلمة she في هذه الجملة عندما نشرح عنها في القواعد ماذا نقول عنها؟ نقول مفرد غائب
أو اسم أي شخص نقول عنه مفرد غائب. حسان أيضا مفرد غائب. حسان plays basketball. أيضا حسان plays أو he plays. a car سيارة يمكن أن نشير لها بالضمير it، فنذكر إما it أو نذكر السيارة. a cat an elephant حيوانات، وهنا أشياء نستطيع الاستعاضة عنها بالضمير it. فإذا وجد لدينا في الجملة إحدى هذه الضمائر أو اسم يدل على شخص أو شيء أو حيوان، فإننا نقول عنه مفرد غائب. أرجو إبقاء هذه المعلومة حاضرة لديكم. الآن لدينا تدريب. التدريب سيكون: أوجد تصريف الأفعال التالية ومعانيها. وضعت لكم في هذا الجدول عدة أفعال، بعضها نظامي وبعضها غير نظامي. عودوا لأي جدول للأفعال الغير نظامية، يمكن تنزيل الجدول من الإنترنت، وابحثوا عن كل فعل من هذه الأفعال وعن تصريفاته. الفعل الذي لا تجدونه في الجدول سيكون بالتأكيد regular verb، فعل نظامي. عندها ستعودون لقاعدة إضافة الدي أو الإيدي التي شرحناها قبل قليل وتوجدوا التصريف، وأيضا احفظوا معاني هذه الأفعال. سأضع لكم حل هذا الجدول في الفيديو القادم بإذن الله. شرحت في هذا الدرس القواعد والمصطلحات الأساسية التي سنستخدمها دائما في الدروس. أتمنى منكم استيعابها جيدا وكتابة ما تعتقدون أنه صعب أو جديد عليكم على الدفاتر وحفظه وفهمه جيدا. ألقاكم بإذن الله في الفيديو القادم مع درس جديد. السلام عليكم.